هاي للجميع، مرحبا بكم في قناة Cooking with جيجا. هاي للجميع، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم بخير يا ربي. في هذا الفيديو حابة نبارطاجي معاكم انا واختي رحنا درنا les achats تاعنا ودرنا الشغالات يعني اللي عندنا. Et après قعدنا في واحد البلاصة كيما راكم تشوفوا، دوموندينا، هي دوموندات اتاي وانا دومونديت قهوة كحلة ودوموندينا كاطو، وكنا نهضروا وفيها نرتاحوا شوية. وهذه هي القعدة، انا وهي كنا نهضروا على بزاف صوالح، وكانت القعدة مليحة بزاف في هذه البلاصة، وكان الجو مليح، ما كانش الشمس، كانت مغيمه شوية هكذايا، وكانت الموسيقى. استغلينا يعني القعدة، ما حبيناش كاع نوضو ثماك، وكنا خيرنا les gâteaux، كل موديل خيرنا، يعني كل موديل خيرنا واحد، وكنا نعرضو كل حبه gâteau ال goût تاعها. وقلت pourquoi pas فيها ناكل انا واختي، وفيها نرتاحو، وفيها نصور لكم هاد les gâteaux. لا ما على بالي كيفاه اسمو، ماشي تشاراك ولا ما على بالي، كاين les gâteaux لا ما على بالي كيفاه اسمهم، وكاين les gâteaux نعرفهم. وكنا كل ما نهزو حبه نقسموها على زوج ونبداو نقوتيو وناكلو. وفيها يعني قاعدة كانت ما شاء الله في هذه البلاصة الشابة. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، حبيت برك نبارطاجيه معاكم، وما تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء تاعكم. وشكرا على les abonnés اللي جاو جداد، نقول لكم مرحبا بكم في كل مواقع. شكرا على التعليقات تاعكم اللي نلقاها ديما. مازال كاين فيديوهات ندير فيهم المونتاج، ما عليكم الا الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس باش هكذا يوصلكم كل جديد. اللي يحب ثاني يتعلم اللغات ولا اللي مهتم بالمكياج والملابس et tout والرحلات، عندي قنوات راح نحط لكم الروابط في صندوق الوصف. نتمنى هذا الفيديو تعجبكم، كملوها حتى الاخر، ولا غير كانت قاعدة مع العائلة يعني حلوة. هذا يا مسكر كما قلت لكم، عجبتني القعدة فيها، ارتحنا، ومازال فيديوهات راح ننزلهم. وشكرا بزاف على الاشتراك تاعكم في التيك توك وسناب شات والانستغرام. حبيت ثاني نقول لكم راني ننزل فيديوهات على sport، كي نروح ندير يعني اي واحد ندير له حماس باش يدير sport et tout، يعني راني نبارطاجي سماك المكياج وكاين كلش في هذيك القناة، راح نحط لكم le lien تاعها هنايا. مرحبا بكم. ثاني راني درت فيديوهات كي رحت لجيجل وكي رحت للبحر ثاني، اللي ما يعرفش هذيك البلاصة يشوف الفيديوهات يولي يعرفها. نخليكم مع هاد la vidéo، نقول لكم فرجه ممتعة. Bye à la prochaine vidéo.